من حقنا نعيش بأمان. من حقنا نعيش زي أطفال العالم. كل يوم بنصحى على صوت زنانة وقنابل. كلها خوف وحرمان. حياتنا مش حياة، احنا أطفال، شو ذنبنا؟